صاد شنو اللي كان غادي يوقع كون كانت الارض مسطحه؟ قبل ما نبدا، الناس ديال الارض المسطحه كونوا مأدبين في التعاليق. علميا في البداية غادي يكونوا جوج ديال السيناريوهات لجاذبيه الارض. فالاولى هي ان الجاذبية غادي تسحب كل شيء للقطب الشمالي، يعني تخيل كل المحيطات والجبال وكل شيء كيتحرك في الارض غادي يتجه تجاه هذا المركز. اما بالنسبة للسيناريو الثاني هو انه ما غاديش يكون عند الارض المسطحه جاذبية من الاساس، يعني النتيجة هي ان الارض ما غاديش تقدر تتمسك بالغلاف الجوي، واللي من طبيعة الحال بلا بيه غادي تحول السماء من اللون الازرق للون الاسود، بسبب ان الضوء اللي جاي من الشمس ما غاديش يوصلنا مرة اخرى، وهنا غادي تنخفض درجه حرارة السطح وتماك غادي تجمد كل الحياة اللي على الارض، يعني بين قوسين غادي يوقع لنا اللي وقع الديناصورات كيف ما قلت في الفيديو اللي فات. وبلا جاذبية فرمشه عين غادي تطير كل الكائنات للفضاء، وتماك كيف كتعرفوا غادي نتخنقوا ونموتوا. وهذا الشيء كامل كان غادي يوقع في مده ثواني قليله كون كانت الارض مسطحة. فبلا ما نعيقوا بزاف ونبحثوا شوية ونتصنتوا لكلتا الطرفين ونخرجوا بنتيجة، فماشي غير اللي جات نسبوها لنظرية المؤامرة، والحمد لله لان الارض كروية.